من أدمن الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية، ومن كل مرض شفاء. ولذلك استغفر الله. جاء رجل: إني أريد مالا، قال: استغفر الله. وجاء الثاني واشتكى: إني أريد أولادا، قال: استغفر الله. وجاء الآخر يشكو ما يحدث في زروعه، إن الزرع لا ينبت، قال: استغفر الله. الله يقول: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.